اليوم اخواتاتي غادي ن partager معكم واحد الوصفة اللي هي وصفه معجزه، اقوى علاج طبيعي للكحه اللي يعني كيقضي على السعال الحاد، تيقضي على الكحه مهما كانت شديده، يعني مهما كانت قويه، النتيجة من اول استعمال. هاد الوصفة وصفه طبيعية كتقضي على النزلات ديال البرد، الزكام، كذلك كتقضي على الالتهاب ديال القصبات الهوائيه، على الالتهاب ديال البلعم، يعني داك الحريق اللي كيكون عندنا في الحلق. كذلك هاد الوصفة كتقوي المناعه، يعني كتقوي الجهاز ديال المناعي وكت attaquer لينا النزلات ديال البرد، يعني الزكام، الانفلونزا اللي كنتصابوا بها في هذا الفصل هذا ديال البرد وديال الشتاء. هاد الوصفة مفيدة للكبار وكذلك مفيدة للوليدات الصغار حتى هما، يعني تستعملوا ليهم هاد الوصفة هذه. هاد الوصفة كونوا متاكدين الا كانت عندكم في الدار فما غاديش يدخل الدواء للدار في هذا الفصل هذا ديال الشتاء وديال البرد. فبزاف يعني حنا يعني معظم الناس واغلب الناس كيتصابوا بالنزلات ديال البرد، يعني الزكام، يعني الرواح، كيضربنا البرد، يعني الصدر ديالنا كيجينا داك la grippe، كتجينا الكحه، كذلك يعني كيعود ضيق التنفس في الصدر. فهاد الوصفة هذه وصفه طبيعية من الوصفات المعجزة اللي يعني كتقوي لنا الجهاز المناعي وكتخلي المناعة ديالنا قوية واخا كنتصابوا بالزكام او لا بالانفلونزا، يعني نزلات ديال البرد ما كتسدي منا والو. هاد الوصفة بغيتكم كاملين تجربوها. وصفه صراحة هي وصفه قديمه، يعني منذ القدم كنستعملوها، ولكن هذه الطريقة ديالي يعني اللي غادي نعطيكم اليوم طريقه لاول مرة غادي تشوفوها وجربوها وردوا عليا الخبار. اللي يعني مصابه اولا اللي مصاب بالرواح اولا بالكحه، يعني كيكح بزاف، عنده الصدر ديالو عامر، يعني فيه التعفنات، اولا حاس يعني بالصدر ديالو كي كنقولوا حنايا بحال مخنوق، هاد الوصفة مزيانه بزاف. حتى الناس اللي عندهم الكحه ناشفه، عندهم تعفنات في الصدر ديالهم، هاد الوصفة غديروها بحال رحمه سيدي ربي، زوينة بزاف. غادي ندوزو دابا نعطيكم المكونات ديال الوصفة والطريقة ديال التحضير وتبعوا معايا. مكونات ساهلين وبساطين، تقريبا عندنا هنايا ثلاث مكونات يعني ساهلين ومتوفرين في كل بيت. قبل ما نبداو الفيديو كنتمنى احبابي انكم هذا الفيديو هذا ما تخليوش عندكم، خصوصا واننا في هذا الفصل هذا بزاف من الناس محتاجين لهذه الوصفة ومحتاجين ليها بزاف، خصوصا وان يعني الناس كيتصابوا بالانفلونزا، كيتصابوا بالنزلات ديال البرد، بالرواح، بالكحه، يعني احنا كاملين يعني تيضربنا البرد في هذا الوقت هذا. فنتمنى انكم ما تبخلوش عليا يعني باللايكات ديالكم، وكذلك partagez هذا الفيديو باش هكا ديو نتوما الاجر وديو يعني تديو الاجر من عند الله، تشاركوا هذه الوصفة ويستافدوا منها الناس. بالنسبة للمكونات عندنا الشريحة او التين المجفف كيف ما كتشوفوا معايا. فاول حاجة كناخذ الشريحة كنغسلها. انا هنا استعملت عندي نص كيلو، حيدت منه داك الشويه اللي وريتكم، غير على حساب يعني القرعة اللي عندي ديال الزاج غادا تهز ليا تقريبا هذا القياس، داكشي علاش نقصت داك شويه. المهم نتوما غديروا الكمية اللي بغيتو. بالنسبة للتين كيف ما كتعرفوا انه فيه فوائد عظيمة سبحان الله، فيه فوائد اللي هي كتشفي لينا الامراض، تقوي لينا المناعة ديالنا، كتفيد لينا الصحة ديالنا، ومفيدة لبزاف ديال الامراض. والتين مذكور في القران الكريم فهو شفاء لبزاف ديال الامراض ومزيان للذات ديالنا. اول حاجة كناخذ انا الشريحة او التين فكنغسلو جوج ديال المرات، يعني المرة الاولى كيف ما شفتوا معايا وعاودت حيدت ليه داك الماء وغسلته المرة الثانية، فكيتحيد منه داك الغبار، يعني داك الغبرة، التراب، الحشرات، يعني اي حاجة كتحيد منه. ضروري كتغسلوه جوج ديال المرات بحال هكا. المهم تتاكدوا انه ما بقى فيه والو ديك الغبرة وداك الشيء. من بعد تنمسحوه هكا بشي فويطه غير باش ما تبقى فيه حتى شي حاجة، ما تكون فيه حتى شي حشرة يعني من الفوق ولا شي حاجة. ومن بعد غندوزو باش نحضروا الوصفة وغنقول لكم عاوتاني كيفاش يعني تحضروا به الوصفة ديالكم. فهنايا غادي من بعد ما نشفتو مزيان وحيدت منه كلشي، هنا ضروري عاد ملي غتبداو تحضروا الوصفة ديالكم. فاول حاجة كن. تنقطعوا يعني الشريحة غير من الجنب ديالها، كنفتحوها غير من الجنب ديالها هكا كيف ما كتشوفوا معايا، وكنقلبوها من داخل يكون فيها الدود ولا شي حشرة ولا شي حاجة، عاد باش كنديروا هاد الوصفة كيف ما غتشوفوا معايا. فهنا انا غنوريكم الطريقة ومن بعد غادي نكمل حتى نكمل هاد الكمية ونرجع معاكم. المهم دابا غنوريكم الطريقة. كتاخذوا الشريحة كتفتحوها، وكيف ما قلت لكم كتقلبوها مزيان. كتاخذوا الثومه من احسن تكون الثومه الحمراء، كتاخذوا فص كتقسموه على زوج كيف ما شفتوا معايا في الفيديو، وكتاخذوا الحبة السوداء، واحد شوية ديال الحبة السوداء، وكتوضعوها فوق الشريحة يعني، وكتسدوا ديك الشريحة باش هكا كتولي لكم الداخل فيها يعني الثومه والحبه السوداء. غنعاود معكم وحيده اخرى. بالنسبة للثومه خاصها تكون حمراء، وبالنسبة للشريحه من احسن تكون شريحة بلديه يعني ديال البلاد، تكون هاد الشريحة اللي كتكون صغيرة هي اللي كتكون مزيانه يعني طبيعية وهذا، وتكون مزيانه، ما تكونش يعني جاية من برا وديك الشريحة اللي كتكون كبيرة، يعني من احسن تكون هادي، يعني غير هادي ك وجهه نظري. هنا كيف ما كتشوفوا معايا انا كنوريكم، كتاخذوا ديك الفص ديال الثومه كتقشروه كتقسموه على زوج، كديروه في ديك الحبة ديال الشريحة، وكديروا معاه ديك الحبة السوداء اولا السانوج. انا هادو من بعد ما كملت حيدت هذوك الحبات اللي لقيتهم خاسرين. هنا غناخذوا واحد الكسكاس كيف ما كتشوفوا معايا، وكنوضعوا الشريحة ديالنا بهذه الطريقة. فانا هنا درت لكم لقطة بلقطة هكا باش اللي ما تيفهموش اللهجة ديالي يفهموا من خلال يعني المشاهدة ديالهم الفيديو. كنحطوا الشريحة هكا في الكسكاس كيف ما كتشوفوا معايا. وبالنسبة لهاد الوصفة هذه راه كيف ما قلت لكم ملي غادي تكون عندكم في الدار راه غادي تستغناو على الدواء، يعني ما توصلوش انكم تشريو الدواء نهائيا، لا ليكم ولا لوليداتكم. هنا كناخذوا الطنجره ديال الضغط وكناخذوا الحلبة كيف ما كتشوفوا معايا. فالحلبه فيها الدواء، فيها بزاف ديال المنافع بالنسبة للصحة ديالنا. راكم عارفين الفوائد ديال الحلبة، يعني غنية عن التعريف، شكون اللي ما كيعرفش الفوائد ديال الحلبة. هنا تناخذوا داك الحلبة، كناخذوا الماء بعدا وكنديروا فيه الحلبة كيف ما كتشوفوا معايا، قياس هكا واحد شوية د الماء، لان الشريحة راه دغيا كتبخر يعني ما كتاخذش وقت كثير. هنا كناخذوا الكسكاس كنوضعوه في وسط الطنجره هكا. المهم اللي عندها الكسكاس كديروا فوق الكوكوط الفوق، يعني فوق الطنجره ماشي مشكل. هنا انا سديت عليها و صافي كيف ما كتشوفوا هي طابت ليا على البخار ديال ديك الحلبة. انا حليت الطنجره غير باش نوريكم بان هي وجدات. دابا انا غنوريكم داك الفص ديال الثومه، هانتوما راه صافي ولا بحال الزبدة والشريحه كتولي رطبه. هنا كناخذ واحد القرعة ديال الزاج اللي كتكون مغسوله من طبيعة الحال مزيان، وتكون نقية منشفة مزيان ومغسوله مزيان، وكنديروا فيها الشريحة ديالنا بهذه الطريقة هذه كيف ما كتشوفوا معايا. كنستفوها كاملة. من بعد ما كنستفوا الشريحة كناخذوا زيت الزيتون اولا زيت العود كيف ما كنقولوا، او زيت الزيتون، وغادي نعمروا هاد القرعة مزيان حتى كنغطيو الشريحة. هاد الدواء راه دواء معجزه، نزلات البرد، الرواح، الكلشي، يعني الكحه، يعني تمرضي، يعني ضربك البرد، تاخدي هاد الشريحة حبه منها وحيده يعني قبل الفطور، او لا تاخدي وحيده قبل النوم، راه فيها الدواء وفيها العلاج كأن حتى شي حاجة ما كانت فيك. سبحان الله، يعني فيها الدواء فيها العلاج، يعني شي حاجة انا اللي صراحة ما كتخطانيش. اليوم قلت غادي نحضرها وغادي نشاركها معكم، لان بزاف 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 اللي محتاجين لهاد الوصفة هذه، وحتى نتوما راه محتاجينها، يعني ما تعكزوش على راسكم. خذوا الشريحة وحضروا الوصفة، راه ساهله، راه ما تاخذش منكم حتى نص ساعة يعني في التحضير ديالها. وها نتوما وجدتوا واحد الوصفة اللي تقوي لكم المناعة ديالكم وتقوي لكم الذات ديالكم نتوما وليداتكم عائلتكم، يعني تكون عندكم في الدار. اللي ضربوا البرد يستعمل هاد الوصفة هذه. صافي هذه الوصفة المهم كتسدوا عليها وكديروها يعني في شي بلاكار هكا عندكم في الكوزينة. بالنسبة لكيفاش كتستعملوا هاد الوصفة هذه، ف ملي كيضربك البرد يعني كتحسي بحلقك يعني تيحرقك يعني في البديه، ما تخليش البرد حتى تيعشش فيك وكيشد فيك بزاف. غير ملي كتحسي بحلقك بحال شوية كيحرقك، اولا كتشوفي نيفك كيسيل، كتحسي بداك الحالات، يعني كما نقولوا حنايا كيجيوك واحد العلامات ديال الزكام اولا ديال نزلات البرد. كتاخدي وحيده، يعني حبه من هاد الشريحة معها شوية ديال الزيت، وكتناوليها قبل الفطور بنص ساعه، وحيده قبل النوم، قبل من النوم يعني مباشرة تبغي تنعسي تاخدي وحيده وتشربي شوية ديال الزيت. راه بحال يعني ما كان فيك والو، بحال رحمه سيدي ربي، ما بقيت تحتاجي لا لدواء لا حتى شي حاجه. هذا الفيديو هذا بغيتكم ما توقفوش البنات عندكم، بغيتكم تبارطاجيوه في مواقع التواصل الاجتماعي مع اي وحده كتعرفيها، صيفطي ليها هذا الفيديو هكا باش نتوما ديو الاجر، ولان وصفه محتاجين ليها بزاف ديال الناس. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي بغات تسولني على شي حاجة مرحبا، خليوها لي في التعليقات ان شاء الله نجاوبكم. وفي امان الله، مع السلامه.